السلام عليكم ورحمة الله، كيف الحال شباب؟ اليوم في معانا هونداي سوناتا موديل 2020. السيارة فيها لمبة التشيك انجن شغال، والمحرك بضل بيهتز، فيها مسفير، الار بي ام هنا ثابت زي ما شايفين. الحين نروح نشوف جهاز الفحص. هذا جهاز الفحص. سلندر 2 مسفير، سيستم 2 لين اوف ايدل. اليوم عندنا سلندر 2 في مسفير، وشكله على حسب الحسابات تبع السيارة الحين هذا سلندر 1. السلندر 2 ممكن هو بالفايرنج اوردر يكون هذا. فالحين شوفوا، شايفين المحرك كيف يهتز؟ واضح الاهتزاز فيه. واضح شيء. الآن حتى نشوف لو نفصل هذا الكويل، هذا فصلناه زي ما هي السيارة. طبعا انا فحصت البوجي ما في شيء، الكويل شغال بيضرب شرارة، ولكن هنا نجي عند البخاخ. الآن انا موصل هذه الاشارة تبع البخاخ، نجي نشوفها هنا على السكوب. هذا يسقط السلك. شوفوا اخواني، انا مزود التايم ملا، وارجع بنفسه شوي. هذه إشارة البخاخ. هذا البخاخ السلندر 4. الآن نشوف الإشارة حق البخاخ الثاني. أبغاكم تلاحظوا هنا بشيل بحط على البخاخ اللي فيه المشكلة. نزود الوقت شوية. شوفوا هنا، أنا تلاحظوا هنا الحين بقلب على البخاخ الشغال. شايفين هذا المكان؟ هذا البخاخ شكله ما يكفي، ما يرجع يكفي. هذا البخاخ السليم. الحين البخاخ الخربان. لاحظتوا الفرق هنا في هذه النقطة. هذا الخربان، الحين هذا السليم. نرجع، هذا الخربان. شوفوها هنا، وهذا السليم. الآن شباب نجرب نستبدل هذا البخاخ ونشوف السيارة كيف بيصير وضعها. الآن شباب نقلت البخاخ اللي هنا خليته هنا، واللي هنا خليته هنا. الآن هذا كان مو شغال، هذا اللي هنا اللي كان مو شغال. الآن تشوفوا هذه الإشارة بهذا المربع بالضبط،
هذا الشغال وهذا اللي مو شغال. تشوفوا هنا كيف هذه اللفة ما بيقفل هذا البخار. بنفس الوقت الحين نفصل هذا الكويل. هذا الكويل كان لما نفصله نفصله ما يصير شيء في السيارة، تظل على حالها. الحين شوف هذا فصلنا الكويل نفس الشيء. الآن نجي نفصل هذا الكويل. تشوفوا السيارة كيف نرجعه. فالحين طلع عندنا بخاخ ما بيقفل. هذه مشكلة السيارة، بس ليجيب الزبون بخاخ ان شاء الله نركبه. ولكن انا قلبت البخاخات عشان نأكد انه المشكلة انتقلت من هنا لهنا. الحين المشكلة صارت في هذا السلندر. وهنا ممكن اذا ندخل على اللايف داتا لازم تكون صارت بسلندر ثاني. هذا الانجن لايف داتا. الحين كانت المشكلة بالسلندر نمبر 2 اللي هو هنا بالعدد اذا بتعدهم بيكون هو الرابع. الحين لازم تنتقل تكون اما بالرابع الحين او بالثالث، هيك المفروض. الحين ننزل الآن. هذا نشوف في أي سلندر صارت، في السلندر 4. فإذا شباب معنا كان بخاخ ما بيقفل، شغال هو ولكن ما يقفل البخاخ. والسيارة كانت حاطة كود انجن مسفير. ممكن بس شوف الكود شو. كان معنا هذا الكود السلندر 2 مسفير. الآن انتقل صار سلندر 4 مسفير. إذا عجبكم الفيديو شباب يا ريت إذا مالك مشترك بالقناة تشترك فيها وتفعل الجرس وتدعمني بلايك. وإذا عندك أي استفسار ممكن تحطه في التعليقات. وشكرا للمشاهدة.